السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في حلقة جديدة من دورة الأجهزة الدقيقة. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن الإشارة سيجنال. أنالوج سيجنال. الإشارة التناظرية هي إشارة لها عدد لا نهائي من القيم. أيضا هي إشارة ذات قيم متصلة مع الزمن continuous، مثل الموجة الجايبية، مثل مقياس لدرجة الحرارة على مدار اليوم بالكامل، أو قيمة الجهد أو التيار، أو مثل الصوت فهو عبارة عن تخلخلات في الهواء إلى آخره. ومن أبسط الأمثلة على الإشارة التناظرية خرج المقاومة المتغيرة. ديجيتال سيجنال. الإشارة الرقمية هي إشارة لها عدد محدود من القيم. أيضا هي إشارة متقطعة مع الزمن discrete، بمعنى أننا لو أخذنا درجة الحرارة على مدار اليوم كل ساعة مثلا تعتبر قيم متقطعة وليست مستمرة، وتمثل دائما بالأرقام 0 و1. ومن أبسط الأمثلة على الإشارة الرقمية خرج المفتاح الكهربي. إشارة الأجهزة الدقيقة من 4 إلى 20 ملي أمبير، أو 3 إلى 15 بي اس اي. لماذا 4 إلى 20 ملي أمبير؟ أولا اضطراب الجهد. مع طول مسافة الكابلات يحدث اضطراب للجهد، مما يؤثر على قراءة الجهاز. تاني حاجة التداخلات الكهرومغناطيسية. التيار بيكون أكثر قوة أو مقاومة للضوضاء. تالت حاجة اكتشاف الدوائر المفتوحة. إذا كان خارج الجهاز 0، الحد الأدنى للقراءة، لا يمكن تحديد القراءة إذا كانت 0% أو انقطاع السلك، بالإضافة إلى العلاقة الخطية بين المتغير وخارج الجهاز. وزي ما حضراتكم شايفين ده رسم بياني بيوضح العلاقة الخطية بين المتغير وخارج الجهاز. الصفر بيكون عند 4 ملي أمبير، 50% بتكون عند 12 ملي أمبير، 100% بتكون عند 20 ملي أمبير. ومعانا تجربة عملية بنوضح فيها اضطراب الجهد. التجربة دي محتاجين لها لود عبارة عن مقاومة 250 أوم، وديجيتال مالتي ميتر لقياس الجهد، بالإضافة إلى أسلاك ومصدر كهرباء. الأدوات المستخدمة معانا ديجيتال مالتي ميتر وريزيستان بوكس بالإضافة إلى كابلات. تجربة عملية، دايرة بسيطة، مصدر تغذية 5 فولت، لود مقاومة 250 أوم، بالإضافة إلى أسلاك. معانا ريزيستنس بوكس، ديجيتال مالتي ميتر، وبجنريت الفولت، بالإضافة إلى ديجيتال مالتي ميتر هنقيس بيه الجهد. وهنبدأ بالكابلات الصغيرة، كابلات الجهاز هنوصلها على اللود وهنقيس. بس في البداية هنقيس الجهد كام. الجهد 5 فولت. هنوصل وهنقيس تاني. 4.850. هنبدأ نوصل الأسلاك اللي معانا. ده سلك طوله حوالي 25 متر.
هنقيس الجهد تاني. بقى 4.831. هنزود طول السلك. معانا سلك كمان طوله حوالي 2 متر. هو ده المتاح معانا دلوقتي. هنقيس الجهد تاني. 4.827. في كل مرة الجهد بيقل معانا. ومعانا تجربة عملية على التيار. ودلوقتي تجربة التيار. معانا جهازين، جهاز بيجنريت ملي أمبير وجهاز بيقيس الملي أمبير. هبدأ أوصل. معايا أنا حائن 4 ملي أمبير. هزود 8 ملي أمبير، 12، 16، 20 ملي أمبير. هدخل اللود في الدايرة واشوف الملي أمبير هيختلف معايا ولا لأ. هفك طرف عشان أقيس على التوالي وأوصل طرف. دلوقتي المقاومة بقت معايا على التوالي في الدايرة نفس القيمة، متقابلها نفس القيمة هناك. هنرجع ل4 ملي أمبير، مفيش اختلاف. 8 ملي أمبير نفس الريدنج. 12 ملي أمبير نفس الريدنج. 16 نفس الريدنج. دلوقتي هنعمل التجربة بتاعتنا بإضافة السلك زي ما عملنا التجربة في الجهد. ادي الطرفين بتوعي. بنوصلهم على المقاومة 250 اوم. وهنوصلهم على التوالي. هنفك طرف من الأطراف، هيتوصل هنا. الطرف التاني على اللوت نفس الريدنج. نفس الكابل. هزود وأقلل، هخليهم 20 ملي أمبير.
هنخليهم 4 ملي أمبير. نفس الخارج، مفيش أي اختلاف. هنزود طول الكابل، هنشوف ايه اللي هيحصل. زودنا الكابل، نفس القراءات، مفيش اختلاف. 3.4 ساعات دي الجهاز دقيق جدا يعني. هنخليه 8 ملي أمبير. 12 ملي أمبير. 16. 20 ملي أمبير. وهو ده السبب اللي خلانا نستخدم التيار في نقل الإشارة، ما استخدمناش الفولت. بتمنى تكون الحلقة عجبتكم، وإلى اللقاء في الحلقة القادمة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.